اللي يحب الكويت يقعد في البيت. اخوكم ابراهيم الدري. السلام عليكم، معكم الكابتن سعد الحوطي. اللي يحب الكويت يقعد في البيت. اذا تحب الكويت يقعد في البيت. جاسم يعقوب. اللي يحب الكويت يقعد بالبيت. اخوكم عبد الله المعيوف. مساكم الله بالخير. اللي يحب الكويت يقعد بالبيت. اخوكم عبد العزيز الحنبلي. معاكم اخوكم الكابتن بدر ابو عباس. اللي يحب الكويت يقعد بالبيت. معاكم خادم الكويت المعالي الشعبي الكابتن جاسم. هالفيديو انا سويته حق هالبيت، اقل ما نسويه حق هالبيت. اللي يحب الكويت يقعد بالبيت. طبعا لنا شكر كامل من رئيس وزرائنا للوزراء، كل القائمين وكل المتبرعين كافه، وكل المتطوعين كافه المتطوعين بالخدمه اللي سووها، على راسي كلهم. والله يحفظ الكويت ويحفظكم من كل شر. اللي يحب الكويت يا جماعه اقل ما تسوي اقعد ببيتك. السلام عليكم.